أهلا بكم. أنا يمنى وده بودكاست طمأنينة، مساحة أمان وسط كل القلق. في يوم زي ده بنحتفل بكل أم، بس الحقيقة إن الأمومة مش يوم، دي رحلة عمر كاملة، رحلة فيها الحب ملوش حدود، بس كمان فيها تعب محدش بيشوفه، وفيها صبر ممكن يخلص، بس الأم ما بتستسلمش. لو انتي أم وفي يوم صحيتي حسيتي انك مش عايزة تعملي اي حاجة، ولو في لحظة قلتي انا تعبت ومش قادرة اكمل، يبقى الحلقة دي ليكي. في يوم زي ده الدنيا كلها بتتكلم عن الأم المثالية، الأم اللي ما بتغلطش، اللي دايما صبورة، اللي بتدي من غير ما تتعب. بس الحقيقة ان الصورة دي مش حقيقية. الحقيقة إن في أم دلوقتي قاعدة لوحدها وحاسة إنها مقصرة وإنها مش كفاية. الأمومة مش بس حضن دافي، الأمومة كمان ليالي طويلة بلا نوم ولا تقدير. أوقات كتير الأم بتفضل تدي لحد ما تنسى نفسها وإنها هي كمان إنسانة. المشكلة إن محدش بيلاحظ ده، لأنك على طول بتبتسمي قدام الناس وبتقولي أنا كويسة، بس جواكي في صوت بيقول أنا تعبت، أنا مش قادرة أكمل بنفس الطريقة. ويمكن أصعب إحساس إنك تبقي حواليكي ناس بس محدش شايفك، ودايما بتفضلي تكملي وانتي خلاص من جواكي بتقعي. أكتر حاجة بتتعب الأم مش المسؤوليات، لكن الشعور بالذنب. لو زعلتي بتحسي إنك قاسية، لو تعبتي تحسي إنك ضعيفة، لو فكرتي في نفسك بتحسي إنك أنانية. بس ليه؟ مين قال إن الأم لازم تلغي نفسها عشان تكون قدام الناس أم كويسة؟ الحقيقة إن الأم اللي بتهمل نفسها بتتعب أكتر وبتخسر أكتر كل يوم جزء منها. خليني أفكرك بحاجة مهمة جدا، انتي مش بس أم، انتي إنسانة، عندك روح، عندك قلب محتاج يتحب، وعندك حق ترتاحي حتى لو شوية صغيرين. مش ضعف انك تقولي أنا تعبانة، ومش أنانية انك تاخدي وقت لنفسك، بالعكس دي الطريقة الوحيدة اللي تقدري تكملي بيها الطريق الطويل. حب الأم مش مثالي، حب الأم حقيقي. إنك تكملي رغم التعب وتحاولي رغم الخوف، إنك تغلطي وتتعلمي وتكملي تاني، ده محتاج قدرة رهيبة، وده لأنك أم عظيمة. مش لازم الأم تكون كاملة عشان تكون كفاية. أطفالك مش محتاجين أم مثالية، هما محتاجينك أنتي بحقيقتك وبضعفك وبحبك اللي بيظهر في أبسط التفاصيل. القوة مش إنك ما تتعبيش، القوة إنك تعترفي إنك تعبانة وبرضو تكملي، إنك في عز ضغطك لسه بتحاولي. أنتي مش ضعيفة، أنتي مرهقة، وده فرق كبير جدا. في عيد الأم مش هقولك تبقي أحسن ولا تبقي أقوى، أنا هقولك حاجة أبسط بكتير: خففي عن نفسك، سامحي نفسك، انتي إنسانة بتحاول، وده في حد ذاته عظيم. لو محدش قالك النهاردة إنك كفاية، حتى لو يومك كان صعب، حتى لو حسيتي إنك فشلتي، حتى لو محدش شاف تعبك، ربنا شايفك وعارف كل لحظة صبر، كل دمعة، كل سنة، وكل أم بتحاول طيبة، وكل قلب تعب من المسؤولية ربنا يجبره.
لو الحلقة دي وصلت لقلبك ابعتيها لكل أم أو كل واحدة محتاجة تسمع إنها كفاية. كان معكم طمأنينة، إلى أن ألقاكم في الحلقة القادمة. خلي بالك من قلبك يا أعظم